200 جنيه دي تشتري شاب او راجل صاحب اسره شغال من الصبح لحد بالليل شقيان بيها عشان يجيب الورقه ام 200 جنيه دي بس. ال 200 جنيه دي ما تشتريش كيلو لحمه. ال 200 جنيه دي ما تشتريش حتى فرخه 2 كيلو. ال 200 جنيه دي ما تشتريش اي حاجه غير بني ادم شقيان وطالع عينه ليل نهار عشان يجيب ال 200 جنيه دي. اصبح ال 200 جنيه ليس ليها اي معنى. يا دوب يعني يا دوب تجيب لك فطار وغدا ويعني من غير لحوم، من غير لحوم نهائي. وتيجي اخر الشهر عايز حد يدفع لك الايجار ويدفع لك الكهرباء والغاز والميه ومصاريف المدارس ومصاريف التعب والزيارات بص يعني انت بمعنى صح انت مش عايش في مصر. هل ده اللي احنا نستحقه؟ يعني انا عايزه حد يرد عليا. لما الواحد يشتغل 12 ساعه عشان ياخد 200 جنيه في اليوم، ولا يعرف يجيب بيها لحمه، ولا يجيب بيها فراخ، ولا يسد احتياجات اطفاله، ولا يسد احتياجات منزله، يا دوب يشتغل بيها ويتعب بيها